يا رب نفتح هذا الأسبوع بيدينا ممتلئتين بالدعاء والأمل. اللهم اجعل أيامنا فيه مليئة بالسكينة والراحة، وارزقنا فيها نور القلب وطمأنينة النفس. اللهم بارك في أوقاتنا وسهل لنا خطواتنا، وارزقنا كل ما هو خير لنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذا الأسبوع بداية لتغيير جميل، واملأ أيامنا بالرضا والسعادة، واغفر لنا ما مضى من ذنوبنا. اللهم احفظ أحبائنا وارزقنا صحبة صالحة، واهدنا لطريق الخير في كل عمل نقوم به. اللهم باعد عنا كل هم وحزن، واملأ قلوبنا